يا هلا والله حبايب قلبي، شلونكم؟ شلون صحة؟ ربكم بخير، ربي يحفظكم. مثل ما شفتوا بالعنوان حاليا قدامكم وبالصورة، الله يرحم امواتكم جميعا ويرحم هاي الشباب، الناس اللي راحت بيها وفاة 11 11 شخص من جماهير لعبة العراق في طريق ذي قار بصرة. الله يرحمهم ويصبر اهلهم. يا عيال، والله شغل لكم، والله يعني ما لحقوا العراقيين يفرحون، العراق ما لحق يتونس، يعني الامور كلش سيئة جدا جدا ويا العراقيين. والله تعبوا، ناس تعبت جدا تعبت. خلينا نشاهد انا وياكم الفيديو الاخير وعطونا رايكم بالفيديو. الله يرحم امواتكم وامواتنا.